Bonsoir chère communauté. Aujourd'hui on va mettre le point sur l'effet de boule de neige. Donc, l'effet de boule de neige, il est très simple à comprendre. Par exemple, quand on a une politique de relance. Donc, on a une politique de relance. Le résultat pour l'État, ça sera un déficit budgétaire. Qui signifie que les dépenses sont supérieures aux recettes. اللي غادي يخلي ليطا انها تاوغمونتي لا ديت بوبليك ديالها. يعني عندنا لي ديبونس كثار لي غوسيت قلال ما نبقاوش لي بغا كروازي ما غادي نديرو والو. نورمالمون il faut اننا ناخدو دي ديت بور فينانسي لي ديبونس ديالنا. ما تنساوش ليطا راه il doit اونوري لي ديبونس ديالها. خاصها تخلص لي سالاريي، خاصها تخلص لا كيس دو كومبونساسيون، خاصها دير الدعم، خاصها دير لي سوبفونسيون. دونك عندها بزاف ديال لي ريسبونسابيلتي qu'il doit l'assumer. Mais la dette publique, l'État va s'endetter pour combler son déficit. Les radicaux de l'État تزيد في la charge de la dette publique. ملي كنسمعوا la charge de la dette publique هي ديك les dépenses principales de la dette. يعني وي هنايا les recettes normalement راه تزادوا. Les recettes d'emprunt. Il تزادوا هاد les recettes d'emprunt. يعني ان les charges de la dette prochainement vont augmenter. يعني ان ليطا غادي تولي كتخلص كثر في لي ديت. ليطا دوا رومبورسي سا ديت. دونك سي لوجيك ليطا دوا اونوري سا ديت اللي غادي يخلي اش اوغمونطاسيون دو ديفيسيت بودجيتير. يعني بحال لي روسيت عاوتاني غيبانو قلال قدام لي ديبونس. يعني انا في الاول كان عندي ان ديفيسيت، مشيت سلفت الفلوس باش نكومبلي داك لو ديفيسيت. اشنو طرا؟ لي شارج دو لا ديت تزادوا. يعني عاوتاني لي شارج ديالي تزادوا بزاف. الا تزادوا هاد لي شارج لو ديفيسيت عاوتاني ديالي تزاد. بحال طرا ليا ان كروزمون دو ديفيسيت بودجيتير. اوغمونطاسيون دو لا ديت بوبليك عاوتاني تزادني الديفيسيت، خاصني نزيد عاوتاني لا ديت، خاصني نعاود نتسلف بوغ رومبورسي لا ديت ديالي. وهذا هو اللي كيتسمى لو سيركل فيسيو de endettement déficit. Déficit endettement. دونك هنا درنا 3 بوين. حيت هادشي ما تيتحبش كيبقى غادي بحال هكا. عاوتاني اوغمونطاسيون دو لا ديفيسيت، اوغمونطاسيون دو لا ديت بوبليك، اوغمونطاسيون دو ديفيسيت، اوغمونطاسيون دو لا ديت بوبليك et ainsi de suite. C'est la spirale déficit endettement. دونك كيما لقيتوها قدامكم في الناسيونال هذا هو لو شيما اون جينيرال. تقدروا تنقصوا دي زيتاب، تقدروا تزيدوا دي زيتاب، سا ديبون داكشي اللي غيكون قدامكم ان شاء الله. مي كيتسمى غالبا بلا سبيرال ديفيسيت انديتمون او لا ليفي دو بول دو نيج. ليفي دو بول دو نيج كما كنت قلت لكم لا ديرنيير فوا بحال انا في واحد الجبل ديال الثلج. الا خديت كره صغيره ولحتها كتبقى محدا غدا وكتكرب، هي غدا وكتكبر كتكبر كتكبر حتى كتوصل لتحت. دونك ديت كيجيب ليا ديفيسيت، وديفيسيت كيجيب ليا ديت، ديت كيجيب ليا ديفيسيت، وديفيسيت كيجيب ليا ديت. دونك c'est pour ça تسمات spirale ou là un cercle vicieux. Merci pour votre attention et bon courage.